اهلا بنات، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كاع لاباس. اليوم غادي نحضروا مع بعض فطائر المقله. شوفوا المقادير: عندي مغرف صغيرة سكر، عندي مغرف صغيرة ملح، مغرف صغيرة خميره الحلويات، مغرف صغيرة خميره الخبز، عندي زوج معالق كبيرة من الزيت، زوج معالق كبيرة من الزيت، عندي ربع كؤوس من الفرينة، ونلمو بالماء يكون دافي. نبداو، نحطو الكاس الاول، نضيفو الكاس الثاني، الكاس الثالث، نضيفو الكاس الرابع، نضيفو الخماره، السكر والملح، خميره الحلويات. نبسو وبعد نلمو بالماء. الكاس الاول تاع الماء ونلمو، الماء يكون دافي البنات. نضيفو الكاس الثاني بالتدريج. نضيفو الماء. البنات دعموني بالاشتراك فضلا وليس امرا. بنات ندلكوها شوية. بنات شوف تخرج lisse ما شاء الله. نغطيها ونخليها ترتاح في الوقت اللي نوجدوا الحشو تاعنا. البنات هنا غادي نحضروا la farce تاعنا. نحتاجوا البصل البنات، هنا قطعته مكعبات صغيرة. كيما هنا عندي وحده فلفل قطعتها مكعبات، عندي حبه طوماطيش ثاني قطعتها مكعبات، وعندي الزيت، وعندي توابل. نحتاجوا البنات عندي فلفل احمر، توابل الدجاج، وعندي الكمون، وعندي فلفل اسود. نبداو نشحروا البصله البنات مليح. عندي هنا حوالي 3 حبات من البصل، هاتهم كاع مكعبات صغار البنات. نصف ملعقة كبيرة من الملح البنات، ونديروا الزيت نشحروها فوق النار مليح. وهنا عندي البنات poulet haché مقطعات ومكعبات ثاني صغيرة. شحروا البصله البنات مليح، ومن بعد نضيفوا لها الفلفل والطماطيش. البنات هنا غادي نقلي ال poulet haché تاعنا وحده، قطعته مربعات صغار. غادي نضيف له الفلفل الاسود والكمون وتوابل الدجاج، وعندي فلفل احمر والملح. نضيفوا له الزيت ونقلوه مليح، ومن بعد نخلطوه مع الفلفل والطوماطيش تاعنا والبصله ونشوف. بنات هنا بعد ما طابت الشكشوكه تاعنا. تاع الدجاج والبصله والطوماطيش والفلفل. عندي fromage Napoli. هنا العجينة قسمتها الى كرات. شوفوا البنات، نستعين بالفرينه ولا شوي بالحلال. بنات نحلوها سمك رقيق كما غادي نديروها فطيره واحدة، كما غادي نديروها كما هاك صغار. فضلت نديرها كما هاك البنات. غادي ندير لاصوص. غادي ندير fromage، fromage Napoli رابيتو، سكرها هاك البنات. ديرها في مقلة البنات طيب ولا طاجين البنات، نطيبو نشوفو مع بعض. البنات ها الفطائر تاعنا بعد ما طابو خرجوا ما شاء الله. شوفوا البنات خرجوا خفاف بنان يشهوا البنات. البنات اذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش like واشتراك. سلام، نشوفكم في فيديو جديد.